تخيل انه هاي المانجو موس بثلاث مكونات بس وموجودين بالبيت. مليانة هوا، طعمها خرافي وبتشهي. شوفوا الطريقة. تقطيع المانجا، قول بسم الله. الجهة الثانية راح اخذ الاطراف. راح استعمل سكينة صغيرة واشرحها شرحات صغيرة. راح اهرس المانجا، معلقتين سكر بني وبهرس، كوب ونص كريمة حلويات راح اخفقه. بسم الله. راح اضيف المانجو اللي هرسناه. piping bag راح اقص راسه، نعبيها بالكاسة، بندخلهم على الثلاجة overnight. وهيك يا جماعة بعد ليلة كاملة بالثلاجة، هلا وقت نزينها. قطع مانجو مفرومة ناعم، رشة عسل وبس والله.